الحمد لله، نبدا بها، هادشي من الله. نعاودها، الحمد لله. اش غنقول؟ حنا كل واحد كي هادشي ال dream ديالهم وديالنا و درناها. جريونا في ال terrain باش نفرحوا البشر وكل واحد اللي كيتفرج وكل واحد اللي في stadium اليوم. ويعني نعاود، الحمد لله اللي درنا هادشي وكنشكروا الله، وغادي نزيدوا ان شاء الله. هادشي ماشي شي حاجة زعماك باش زعماك ال finale صافي ربحنا، دابا مشيونا دوزنا ال finale اللي غادي يجي وغادي نوقفوا تما. لا، غادي نزيدوا وغادي نزيدوا باش نفرحوا الوالدين، هادشي الاولى، ال famille، كل واحد، البشر ديال المغاربة في المغرب ومغاربه في tout le monde. كلمة للجمهور المغربي، خصوصا اللي كان حاضر، الجمهور اللي كان حاضر والجمهور المغربي، كلمة ليه منه. شكرا بزاف عليهم، تبارك الله عليهم، اللهم بارك فيهم. كانوا 90 minutes سمعتهم، هما كانوا معنا من الاولى. وهادشي اللي قلت، حتى انا فرحت باش نديروا هادشي باش نفرحوا معاود. شكرا بزاف عليكم.